بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي الكرام على قناة لنؤمن ساعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أهنأ الأحوال وأطيبها، وأحمده تعالى أن يسر لنا سبل اللقاء من جديد. أحبتي الكرام، كالمعتاد وقبل البدء أقول لكم: إذا أعجبكم المحتوى لا تترددوا على الضغط على زر الإعجاب والمشاركة، فالدال على الخير كفاعله. أحبتي الكرام، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. صدق الله العظيم. أجل أحبتي الكرام، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. هذه الآية في سورة المائدة فسرت آية أخرى في سورة الفتح، وهي: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله العظيم. إذن أحبتي الكرام، الذلة على المؤمنين هي أثر من آثار الرحمة بهم، والعزة على الكافرين هي أثر من آثار الشدة عليهم. وللذلة على المؤمنين مظاهر، أعلى ما تمثلت به هذه الرحمة سلوك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. وقال تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. صدق الله العظيم. إذن أحبتي الكرام، نلاحظ هنا أن العفو عن المؤمنين والاستغفار لهم واستشارتهم، وأيضا خفض الجناح لهم، كما قال تعالى: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. كل هذه هي من آثار الذلة على المؤمنين. أيضا أحبتي الكرام، التواضع لهم. قال عليه السلام: تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد، أي لا يظلم أحد أحدا. رواه مسلم وأبو داود. أيضا من المظاهر للذلة على المؤمنين إزالة ما يؤذيهم. قال عليه السلام: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله تعالى له فغفر له. رواه البخاري ومسلم والترمذي. تتأملوا أحبتي الكرام هذه الجائزة، كيف كانت جائزة فقط هذا العمل البسيط الذي هو تحريك غصن شوك كان يؤذي المسلمين في الطريق فأزاحه عن طريق المارة. فبالله عليكم كيف ستكون جائزة من يرفع عنهم أذى أكبر من أمراض وحروب وظلم وإلى غير ذلك من أمراض؟ لا شك أن الجائزة ستكون أكبر. فتكون الهمة عالية، ونحاول دائما أن نمشي في إسعاد المؤمنين وليس في أذيتهم، ونحاول ما أمكن أن نجنبهم الأذى ما استطعنا حتى نحظى بالمغفرة والمثوبة من الله سبحانه وتعالى. إذن أحبتي الكرام، من آثار الذلة على المؤمنين أن تلقاهم، أو من مظاهر الذلة على المؤمنين أن تلقاهم بوجه طلق وأن تكلمهم بالكلام الطيب. قال عليه السلام: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم. هذه الابتسامة وذلك الوجه المرحب والمنشرح والمنطلق في وجه أخيك، وذلك الصدر الرحب الذي تلقاه به، هذه هي طريقك للفوز بالجنة، وهي من مظاهر ذلتك على المؤمنين. هي أمور بسيطة فقط الإنسان يتعود عليها حتى تصبح ديدنا له. إذن لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق ثمرة، فإن لم تجد فبكلمة طيبة. رواه البخاري ومسلم وأحمد في مسنده. أجل أحبتي الكرام، الكلمة الطيبة صدقة. دائما نحاول ما أمكن أن نتجنب الكلام الفاحش والكلام الساقط والكلام القاسي. دائما
يكون شعارنا ورسولنا بين المؤمنين الكلام الطيب. أيضا أحبتي الكرام، من آثار الذلة على المؤمنين إنذار معسرهم وتفريج كربتهم وإجابة ملهوفهم. ما معنى إنذار معسرهم؟ يعني في حالة القرض لا نستعجل الأداء، حين نرى أن الإنسان معسر لا يستطيع الأداء نصبر عليه ولا نضغط عليه من أجل أن يدفع وهو لا يملك الدفع، بل فنظرة إلى ميسرة كما قال الله سبحانه وتعالى، فيها أجر كبير. تصوروا معي أن ذلك المبلغ الذي أقرضت أخاك وهو لا يستطيع أن يرده وتصبر عليه وجاء وقت السداد، فكل يوم إضافة يعتبر كأنك تصدقت بذلك وأنت تصبر عليه، يعني كل يوم صبرت عليه فيه كأنك تتصدق بذلك المبلغ كله يوميا. فتصور مثلا لو أنك أقرضت شخصا 500 درهم، مثلا 500 درهم مثلا أو 1000 درهم، وجاء وقت السداد ولم يستطع أن يؤدي، فكل يوم زائد يعتبر كأنك تتصدق ب1000 درهم كل يوم. فتخيلوا معي ذلك أحبتي الكرام، فنظرة إلى ميسرة، لا شك أن الأجر كثير. وأيضا تفريج الكرب، الإنسان يسعى ما أمكن لتفريج كرب المسلمين. وها نحن نعيش يعني مثلا في هذا فصل الشتاء القارس، هناك ناس بدون مأوى، هناك ناس لا يستطيعون أن يجدوا ملابس إلى آخره، فكل من يعمل ويتحرك من أجل جمع ملابس للشتاء أو توفير المأوى للآخرين إلى آخره. كل هذه من الأمور التي هي من مظاهر الذلة على المؤمنين، تفرج كربهم وتجيب ملهوفهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: على كل مسلم صدقة. قيل: أرايت إن لم يجد؟ قال: يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قال: أرايت إن لم يستطع؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. رواه أحمد والشيخان والنسائي عن أبي موسى الأشعري. إذن أحبتي الكرام، الصدقة وما أدراك ما الصدقة، فالإنسان يعطي عطاء من لا يخشى فقر، لأن الله سبحانه وتعالى الرزاق المتين، سينفق ما في الجيب يجزي الله سبحانه وتعالى ما في الغيب. الرفق بهم أيضا من مظاهر الذلة عليهم، من يحرم الرفق يحرم الخير كله، كما روى مسلم في حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا من مظاهر الذلة عليهم القيام بحقوقهم، وخصوصا إذا كنت صاحبة أو كنت صاحبة أو صاحبة مسؤولية، فكل مسؤول في مكانه مسؤول عن حيز من حياة المسلمين، في وظيفة أو في هذا أدي حقوق واخدم إخوانك المسلمين، أدي حقوق المسلمين. القيام بحقوقهم هو من مظاهر الذلة عليهم. أيضا عدم ترويعهم وعدم الإضرار بهم أو المكر بهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضار مؤمنا ضار الله تعالى به، ومن شاق مؤمنا شاق الله تعالى عليه. رواه الترمذي. أيضا من مظاهر الذلة على المؤمنين عدم الشماتة وعدم الهجران، لا تشمت بمصيبتهم ولا تهجرهم، لأن لا يحل لمسلم أن يفرق مسلما فوق 3. تقاطع الإنسان، تقطع هدرته ولا تقاطع التعامل معه ولا شي حاجة فوق 3، يعرض هذا ويعرض الآخر، فكل حتى الأعمال ديالكم تقف معه، ما كتبقاش ترفع إلى الله سبحانه وتعالى. المتخاصما إلى آخره لا ترفع الأعمال ديالهم إلى الله سبحانه وتعالى. فبالتالي يعني مظاهر الذلة على المؤمنين عدم الإضرار بهم، عدم المكر بهم، عدم الشماتة بهم، وعدم الهجران. لا تظهر الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك، كما رواه الترمذي عن وائل وقال حسن غريب. أيضا الاهتمام بشأنهم والإحساس بما يصيبهم،
يقول الله سبحانه وتعالى: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الحديث رواه أحمد ومسلم. إذن العلاقة بين المسلمين كعلاقة الأعضاء ديال الجسد الواحد، مسلمين في كل مكان. إذا أصيب مسلم في أي قطر من الأقطار فيجب أن تحس بوجعه وأن تتضامن معه، سواء كان في الوطن القريب أو الوطن الإسلامي الكبير البعيد. يعني العلاقة التي تربطنا هي كعلاقة الأعضاء داخل الجسد. إذا تأدى، لاحظوا أن إذا جرح الأصبع تجد أن باقي الجسد يتضامن معه بارتفاع درجة الحرارة أو الانتفاخ في هذا المكان، ألم في هذا وإلى آخر هذا التضامن. فذلك هذا هو التضامن المطلوب بين المسلمين، مثل في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. وإذا كانوا في دار حرب أن نحارب من يضطهدهم وأن ننصرهم إذا استنصرونا إلا على قوم بيننا وبينهم ميثاق. قال تعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم. سورة النساء. إذن من آثار الدلة على المؤمنين النصرة، واجب النصرة. فالمسلم أخو المسلم لا يسلمه ولا يظلمه ولا يخذله، أو كما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن مظاهر العزة على الكافرين هي الشدة معهم، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوه. يعني نعد وسائل لا بد من العمل من أجل أولا تحقيق الاكتفاء الذاتي حتى لا نبقى مرهونين لهم، وبالتالي واجبنا أن نوفر أن نعمل على تجويد الإنتاج. أولا العمل على في مجال البحث العلمي، الاكتشافات، الاختراعات، حتى لا نبقى التطوير، الزراعة إلى آخره، حتى نبقى رهينين أو مرتهنين لدى أعداء الله. ثم المسألة الأخرى أن نعد من القوة ومن مظاهر القوة مما يجعلنا مرهوبي الجانب حتى لا يعتدي علينا المعتدون. أحبتي الكرام، كانت هذه كلمتي لهذه الحلقة المباركة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناتنا أجمعين. وقبل المغادرة أكرر مرة أخرى: الدال على الخير كفاعله. دمتم طيبين ودمتم سالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.